السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباشرة وبدون مقدمات، ما هي أفضل 8 أعشاب ونباتات وعلاجات طبية تقضي على الفيروسات وتذيب المخاط في الرئتين وتعمل على إزالته وإخراجه من الرئتين وتدعم صحة الرئتين وجهاز التنفس؟ أنتم تستنشقون الهواء والأكسجين يمر من الأنف إلى الرئتين ومنها إلى الدم، والرئتين عندما تتعرضون لنزلات برد والتهابات فيروسية وبكتيرية وإنفلونزا وأمراض تنفسية يتراكم المخاط فيها. تراكم المخاط والمفرزات في الرئتين وجهاز التنفس يحرض السعال لديكم، وهذا يكون مزعجا ومؤلما، وخاصة عندما تصابون بالتهاب الرئتين أو التهاب الشعب الهوائية. لكن والحمد لله هناك علاجات طبيعية يمكنكم استخدامها. تدعم هذه العلاجات الجهاز التنفسي وتقوي صحة الرئتين وتذيب المخاط وتطرده بشكل طبيعي، كما أنها تساعد في العلاج والتخلص من الفيروسات والبكتيريا. أولا، نبات الخطمة أو الخطمية، وهي من الأعشاب الرائعة، الساق والزهرة وأيضا الجذور. نبات الخطمية مفيد في علاج التهابات جهاز التنفس والتهاب الرئتين. تستخدم على شكل شاي عشبي. هذا الشاي يساعد في تخفيف احتقان الأنف والحلق وتذويب وطرد المخاط والمفرزات من الرئتين، ويساعد أيضا في علاج الالتهابات التنفسية والسعال والتهاب الشعب الهوائية. وتعتبر نبتة الخطمية من الأعشاب المفيدة لمرضى الربو، والبعض يسمي نبتة الخطمية بالعامية بنبتة الختمية. ثانيا، أوراق الكينا أو أوراق الأوكاليبتوس، من أهم الأعشاب المفيدة لصحة الرئتين وتساعد بشكل كبير كعلاج طبيعي في نزلات البرد، فهي مفيدة جدا لعلاج السعال وتذويب المخاط والتخلص منه. لذلك يتم تحضير أدوية السعال من هذه العشبة، وأيضا يتم تحضير زيت مركز منها. استنشاق رائحة هذا الزيت تساعد في توسيع القصيبات الهوائية وتخفيف المخاط في الرئتين وجهاز التنفس وتحسين دخول الأكسجين وعملية التنفس. زيت الكينا أو زيت الأوكاليبتوس فيه مركب هام يسمى السينول، وهو مضاد التهاب طبيعي رائع يساعد في تخفيف الاحتقان والصداع وتذويب المخاط. لذلك هو مفيد جدا لمرضى نزلات البرد والتهاب الجيوب الأنفية والإنفلونزا والتهاب الشعب الهوائية والتهابات الرئة الفيروسية. ثالثا، الزعتر البري أو الأوريغانو البري، وهو من أقوى الأعشاب وأفضلها لصحة الرئتين. والزعتر البري من الأعشاب الهامة والمفيدة، ويحتوي على كمية كبيرة من مادتين هامتين هما الثيمول والكارفاكرول، اللتان تلعبان دور هام في دعم وتعزيز صحة الجهاز التنفسي وصحة الرئتين. يتم تجفيف أوراق وسيقان هذا النبات ويستخرج منها زيت الأوريغانو البري المركز أو زيت الزعتر البري المركز، وهناك مكملات غذائية تحتوي على هذا المركب لمن يرغب، ويعتبر المكمل وكذلك زيت الأوريغانو وأيضا أوراق الزعتر هامة جدا لعلاج الالتهابات والتخلص من الالتهابات في الرئتين. فهي في الحقيقة مضادات حيوية طبيعية وأيضا مضادات فيروسية وبكتيرية، وتدعم جهاز المناعة وتحمي جهاز التنفس والرئتين لديكم من العدوى عند تناولكم لها بشكل دوري. رابعا، نبات الثوم الطازج، وهو من أقوى المضادات الفيروسية على الإطلاق. فالثوم يمنع العدوى الفيروسية والبكتيرية ويحمي جهاز التنفس والرئتين لديكم. يحتوي الثوم الطازج على مركب هام هو الأليسين أو الأليسين، والذي يساعد في القضاء على الالتهابات التنفسية والتهابات الرئتين، ويساعد في تذويب المخاط وإزالته من جهاز التنفس. يمكن أن يضاف الثوم الطازج بعد تقطيعه إلى السلطات والشوربات والطعام المطهي والمخللات، وهو مفيد جدا عند تناوله نيئا بعد تقطيعه أو هرسه. فالثوم الطازج يعتبر داعم أساسي لجهاز المناعة ومضاد للفيروسات والبكتيريا والفطريات، وأيضا مضاد للطفيليات. خامسا، أوراق الزيتون تحتوي على مواد طبيعية تسمى حمض الإلينويك وإيلونات الكالسيوم. هذه المواد تساعد في علاج الإصابات التنفسية ونزلات البرد وفيروسات الإنفلونزا والعديد من الفيروسات الأخرى.
يمكن تناول منقوع أوراق الزيتون، وأيضا يمكن تناول مكمل غذائي لمستخلص أوراق الزيتون على شكل كبسولات، فهي تقلل من أعراض الالتهاب وشدة الالتهاب. ويعتبر تناول زيت الزيتون البكر الممتاز بانتظام هام ومفيد جدا، فهو يساعد في دعم الجهاز المناعي ويقلل الالتهاب في الرئتين في حال حدوثه. سادسا، الشاي الأخضر له خصائص طبية وعلاجية مفيدة جدا، فهو غني بالفلافونويدات، وتناوله بانتظام يساعد في منع العدوى الفيروسية ومنع تكاثر الفيروسات. والشاي الأخضر يساعد في تنظيف الرئتين وتذويب المخاط وطرده من جهاز التنفس وتحسين عملية التنفس. سابعا، النعناع من الأعشاب المفيدة جدا لصحة الرئتين، ويحتوي على مادة المينتول المفيد لتحسين التنفس، فهو يساعد على استرخاء عضلات جهاز التنفس. والمينتول مضاد أكسدي رائع ومضاد للهستامين، وأيضا مضاد للاحتقان، ويساعد في تذويب المخاط والتخلص منه وتسريع الشفاء من نزلات البرد والتهابات الجهاز التنفسي. شاي النعناع مفيد جدا عند نقع الأوراق في الماء الساخن سواء المجففة أو الطازجة وتناوله. ثامنا، زيت جوز الهند يعزز جهاز المناعة ويحمي من العدوى الفيروسية والبكتيرية، ويساعد في علاج الالتهابات الفيروسية ونزلات البرد. ويحتوي زيت جوز الهند الخام على نسبة عالية من الدهون الصحية وتسمى مونولورين، وهذه الدهون تساعد في اختراق وتخريب الغلاف المحيط بالفيروسات والقضاء عليها، كما أنها تعمل على منع الفيروسات والبكتيريا من الانتشار في جهاز التنفس وأيضا في الجسم. ويستخدم زيت جوز الهند الخام في طهي الطعام، ويعتبر من أهم الزيوت الصحية وأكثرها فائدة. أهم مكملين غذائيين يجب تناولهما عند الإصابة بأمراض رئوية وتنفسية هما فيتامين د والزنك، الهامين لحماية جهاز التنفس وتعزيز وظيفة الرئتين. ونقص فيتامين د للأسف موجود بشكل كبير على مستوى العالم عند أكثر من 90% من سكان العالم، لذلك فإن تناول فيتامين د لعيار 10,000 وحدة دولية 2 إلى 3 مرات في الأسبوع هام جدا بشكل عام، وتناول فيتامين د 10,000 وحدة دولية يوميا عند الإصابة بأمراض تنفسية يساعد بشكل كبير في تعزيز المناعة وتحسين عمل وصحة جهاز التنفس. أما الزنك فهو من أهم المعادن لتقليل الالتهابات الرئوية وتحسين عملية التنفس ودعم خلايا الدم البيضاء في حماية الجسم من العدوى. يمكن تناوله كمكمل غذائي، ويمكن الحصول عليه أيضا بشكل طبيعي عن طريق تناول البذور مثل بذور القرع وبذور دوار الشمس. وأيضا الزنك موجود في المكسرات مثل الجوز واللوز، وفي الأسماك والمحار وثمار البحر. لدعم جهاز المناعة وصحة جهاز التنفس والقلب والجسم بشكل عام، ينصح بالتخلص من الوزن الزائد لأنه يترافق مع خلل هرموني وضعف مناعي، كما ينصح بالنوم المبكر وعدم السهر للحفاظ على مستوى جيد من هرمون النمو والكورتيزول. وينصح بشرب الماء بكميات جيدة وتناول طعام منخفض الكربوهيدرات غني بالخضار والفاكهة والبروتين الصحي والدهون الصحية. أنتظر منكم دائما وفي كل فيديو أن تكتبوا عن تجاربكم في المواضيع التي أطرحها وأتحدث عنها. أرجو أن أكون قد وفقت في تقديم الفائدة لكم جميعا. اعذروني لا يمكن الإجابة على العدد الكبير من التعليقات والأسئلة، أنا أهتم وأقرأها جميعا وأختار من أسئلتكم مواضيع هامة وشائعة وأسئلة متكررة وأجيب عليها بفيديوهات. إذا أعجبكم الفيديو اعملوا لايك واكتبوا تعليقاتكم وأسئلتكم وشاركوا الفيديو. من يرغب بدعم القناة واستمرارية القناة واستمراري بتقديم الفيديوهات يمكن أن يدعم قناتي من خلال ميزتين: ميزة شكرا، وأيضا من خلال ميزة الانضمام إلى القناة. شاهدوا الفيديو أكثر من مرة واكتبوا بالتعليقات الاسم وفي أي بلد تعيشون وتقيمون. أحبكم جميعا، عائلتي الجميلة، عائلة الدكتور نوار علي، بحفظ الله ورعايته.